أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب الشاكرين الحمد لله الذي توحد بالعز والبقاء وتفرد بالعظمة والكبرياء ناصر المؤمنين قادر المبتدئين مخذ المنافقين في الدنيا ويوم الدين خالق كل شيء وكل شيء في وجوده مفتقر إليه لا شريك له في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المصدق المتفضل المحمود الأحمد مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم المصطفى محمد ووزيره علي بن أبي طالب وعلى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلى 9 المعصومين من ذرية الحسين عليه السلام